خلال أحداث هذا اللقاء هنا في هذه المواجهة. في 33 دقيقة مرت على بداية الأحداث في شوط المباراة الأول. مشاهدينا متابعينا في كل مكان، والمغرب تتقدم بهدف مقابل لا شيء عن طريق اللاعب أسامة طنان. كرة تعود من جديد. بدأت الأمور في اللحظات القليلة الماضية بداية مشتعلة نارية مغربية، ثم بعد ذلك السيطرة واستحواذ للمنتخب الأردني بغية الوصول إلى التعديل والاقتراب من مرمى بن عبيد، ثم هدأت الأمور لتعود من جديد عن طريق بوزريك. لاعب يقدم أداء رائع جدا، ورجل يعني كانت له أكثر من تجربة على المستوى الاحترافي، لاعب المنتخب الأردني. والحديث عن اللاعب محمد بوزريك اللي يلعب مباراة الدولية رقم 38. لاعب كان مع السيلية في دوري قطر وانتقل إلى أهلي طرابلس، واحترف من الفترات مع فريق الترجي في الدوري التونسي قبل أن يعود من جديد إلى كرة القدم الأردنية، ويتواجد حاليا مع نادي الرمثة في دوري بلاد الدوري الأردني. اللاعب محمد بوزريك اللي كما ذكرت دخل بعد إصابة اللاعب يزن انعمات. سلامات من جديد ليزن انعمات نجم كرة القدم الأردنية، واحد اللاعبين المميزين، الرجل الذي كان يحظى بالكثير من الأصوات لتتويجه بطلا لهذه البطولة وأفضل لاعب فيها بعد الأداء المميز في دور المجموعات، لكن الإصابة أمام العراق أنهت ذلك الحلم بالنسبة ليزن. كرة بمحاولة ملعوبة، صافرة موجودة وخطأ، صافرة موجودة وخطأ لمصلحة المنتخب الأردني. هذه اللقطة، هذه المحاولة الخطأ يبدو على أسامة طنان. هنا التدخل من عامر جاموس وسقوط طنان. حكم المباراة أشار فيه بالاستمرارية لا وجود الخطأ. 10 دقائق قبل نهاية الشوط الأول مشاهدينا متابعينا في كل مكان. هنالك دقائق الوقت بدل الضائع التي أصيب فيها يزيد أبو ليلى، ودقائق أخرى أيضا ستضاف بإصابة كريم البركاوي على مستوى شوط المباراة الأول. محاولة أردنية من الجهة اليسرى الآن يتقدم فيها المرضي في هذا الجانب. أداء مرضيا، أداء كبيرا، أداء رائعا جدا للأردن ولنشام الأردن بالنسبة للاعب يصل من العمر 32 يلعب احترافيا خارج البلد هنالك في الإمارات، ويقدم أداء متميزا مع منتخب بلاده. بوزريك داخل منطقة الجزاء لا زالت مستمرة، ومحاولة عن طريق سميري، وكرة عصام إلى خارج الملعب، كرة عصام إلى خارج الملعب، ركلة مرمى.